Where do you come from? I'm from Mexico. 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 ¿Cuánto cuesta? Solo 30 pesos. 30. Muy caro, amigo. Chile. Señorita. Muchas gracias. شنو بتسوي لو طاحت فيك الطيارة؟ نزلت لقيت ان الكل يتكلم بلغة غيرك، كل غيرك ما حد يفهم. تحتاج انك عشان تعيش تحتاج تتواصل معاهم بالإشارة، تتعلم لغتهم. شنو بتسوي؟ هاي اللي انا بسويه في هذه التجربة. انا رايح المكسيك، تحديدا منطقة كانكون، واللي بسويه اني اتكلم لغتهم اللي هي الاسباني، واللي انا ما اعرف فيها ولا شيء. اوكي عشان اكون صريح اعرف سي واعرف بعض السبات تعلمتها من مسلسل ناركوس نفس والمسلم لا يمشي مع الربع الخوارة لا يمشي مع الربع. نو يا ربع انا ماخذ السفرة كمغامرة. اوريدي انا بوكي ضايع، ما عندي فلوس، وياي بس عندي هاي الكاميرا وعندي الشنطة، واحتاج لغة. ما اقدر استخدم اي لغة للتواصل بس الاسباني وانا ما اعرف. الكتاب البسيط المفروض يعلمك الاسباني. في شيء يسمونه survival language، اللغة اللي هي مجرد تنقذك، وهاي اللي بالضبط احتاجها حاليا. شلون اقول اسمي بجم شرطة بيت. في هذه التجربة يمكن افشل وانحرج قدام الكل، او يمكن انجح، تكون تجربة حلوة. هلا والله مسهل. عن هاي الجايد مالي يا الربع، اقوى ترافلر في الخليج. عبد الله مو صديقي في الرحله، هو معلمي للغه الاسبانيه. اسبانيول. هذا التحدي حقك. لا كف والله. شنو تعرف روحك؟ عابر سبيل، دائما احب السفر، احب اكتب، احب اني اعرف اني كاتب برضو. هناك رحاله لقب جميل جدا، الجميع يطلع انك رحاله، فانا رحاله معك المره دي. عبد الله مسافر اكثر من 100 دوله والقارات كلهم، صح؟ هلو كانكون. Hola. ¿Cuál de ellos? شنو باي باي؟ Hasta luego. Hasta luego. Español. Excelente. Ya Excelente. tengo listos su Perfecto. transporte. اخيرا وصلنا الفندق، خليني اعرفكم على الفيلا مالتي. طبعا الفندق اللي احنا فيه كان غابة، في حيوانات، في بحيرات، مرة واحدة يصير مطر، مرة واحدة شمس. ¿Habla español? بالله يسألوا بالاسباني، فيها شوك واجد. سبينا. حاولت اعتمد على كلامه، طلعت اني اهبل شوي. اول يوم صح؟ واتشينانجو. Ese te cuesta en pesos 950 pesos. Where do you come from? I'm from Mexico. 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 Muy buenas. خل اعترف بشيء، انا ما اعرف المعلومات. عبد الله قاعد يدرس حرفيا، لانه قاعد نخطط حق الرحله واي مكان نبي نروحه نبي نعطيكم معلومات عنه. هاي البحر الصح. طبعا معروفه كنكون بالتراب الابيض والبحر ازرق، فهالمكس تشوفه تقول واو. خبرني يا اخي عن موقع كانكون. في البحر الكاريبي في جنوب المكسيك، مباشرة تحت الخليج المكسيك. ¿Estamos? Sí, de Laguna, es de este lado. vale. Gracias. شكرا. غرينادا.
لا دينادا، جرنادا قنبل هو اسمه. شت. حرفيا دينادا معناتها بلا مقابل، نادا يعني ولا شيء. لكن كونا فابيلوسو ماربيليسو بيرفكتو انكريبلي بونيتو. نزلت صورة من شوي في انستغرام كتبت فيها الله يغرب الافلام الامريكية والاعلام بشكل عام اللي يطلعون لنا المكسيك مجرمين ومخدرات وسيئين متخلفين، بينما بصراحة في يومين ما شفت إلا الرقي واللطافة من شعبهم وحتى من جمال الديرة نفسها. قاعدة في السفر في الحياة، أنا أخذها في الحياة بس أنت بكيفك. اسمع الناس، اسمع الإعلام، اسمع ربعك أهلك الكتب شنو يقولون، بس لا تصدق شيء إلا لما تروح وتجربه بنفسك. ولا زياس نصيحتي اليوم من عبد الله، قال لي عمر كرر الكلمات. احنا الحين في تولوم، رايحين بالضبط حق الآثار الأهرامات مالت تولوم. حضارة المايا هي حضارة ازدهرت في المنطقة هذه قبل دخول الأوروبيين القارة الأمريكية. طبعا كثير من الناس يعتقد المايا اندثروا، لكن هذا مش صحيح. وانت تمشي تشوفهم، لا، آثارهم موجودة إلى اليوم، والناس موجودين اليوم، أشكالهم قصار، سمينين شوي، سمر، عيونهم شوية زي عيون الآسيويين. طبعا لاحظوا شيء ان الممرات ضيقة وصغيرة، لأن المايا أصلا الشعب قصير. تاريخ أو الأشياء التاريخية في كلمة. إحساس. هذه يعتبر ثالث أكثر مكان في سياح في المكسيك كاملة. كانت خوش مرة بصراحة، في أماكن قبائل المايا، كل شيء هني في القبائل أورجانيك، يزرعونه في الغابة، يطلعونه من الغابة. 40 نكهة في لقمة واحدة يعني. صدق الأكل المكسيكي مليء بالنكهات. باي باي. شنو أحلى؟ اليوم الرابع، يلا نبدي. إسلا موخيرس اللي تعني جزيرة النساء. يبدو أن في عاصفة جاية في الدرب، بس بإذن الله تمشي. مطرت يا جماعة. نحن بنروح هناك لأن في معرض أو متحف تحت الماي. هاي المتحف في أشياء غرقينها تحت الماي تروح تغوص لها. مكسيكو دايفرز. Hi, nice to meet you. في الطريق الجاي شفت الماي شلون أزرق، ما صدقت. الحين بنروح نغوص فيه. Are you gonna do one dive at the reef, one dive at the museum?
واحد من اغرب الغوصات اللي رحتها في حياتي. انا والكس بنبيع الذرة في السوق في المكسيك. خلاص لعبتي المكسيكي. مكسيكو. Lotes, quitos. Bienvenidos. Muy rico. Muy rico. ¿Cuándo lo regalas? Solo eso. Todo español. Spanish. Muy Spanish. ¿Cuánto cuesta? Muy rico. Muy rico. Sí. Mexicano. Mexicano. Solo 30 pesos. 30. 30. Muy caro, amigo. Con todo. Chile. Picante. Carte. Eso, mayonesita. Señorita. Muchas gracias. Quitos. Yes, esquitos. Otro. Otro. 50 pesos. Chile. نادا بنادا. حماس. خلاص خبير لغة هني. Muy rico. Bienvenidos. De todo. Lotes, quitos. Chile. Pasó, compadre. Muy rico. Muy rico. No lo he comido, pero está rico. Gracias, papi. شعور وايد غريب. يصير يصيدون الاكسنت مالي يقولون لي انت مو مكسيكي. نفس شعور لي واحد يحاول يتكلم عربي، امريكي يحاول يتكلم عربي. عمر يجرب. Omar y Jerry y Alex. Maricherra. Omar y Jerry. يجرب. سي سنيور. نهاية الرحلة صارت وايد ذكريات مع انها كانت 4 ايام. حاولت اجرب اني اتكلم المكسيكي مع المكسيكان على طول. ابلس muy bien. من يوم ما قلت انك تحاول تتعلم لغه انا كنت رجل بس يتكلم يعني يمزح ما مو بجد، لكن يوم ما شفت الكتاب معك قلت والله جد. والجميل فيك بعد انك تخش مع الناس تتكلم معهم ما تستحي يعني، وهذا شيء مهم جدا الواحد يتعلم لغه. عبد الله يتكلم اسباني وايد واعتقد انا استوعبت اهمية هاي اللغة لان وايد دول يتكلمون فيها. المكسيك والارجنتين وتشيلي وبوليفيا وكولومبيا وفنزويلا، كل دول امريكا اللاتينيه تقريبا الا البرازيل. توقعت انه اتفشل ايه بس كانوا يشجعون وايد. بصراحة انا انصح اي واحد يبي يتعلم انه يحاول يمارس، ما يحط في باله انه بيتفشل. ما فيها شيء، مو موجود. هاي اول مره اسافر مع عمر، لكن ان شاء الله ما راح تكون اخر سفره، ما بعرف شوي. انا كذا اتحمس بالسفر. اكيد ما بتكون اخر السفرة. عمر يجرب يا جماعة. عبد الله معه. كو